أهلا وسهلا بكل المتابعين الكرام، والنهاردة هنوضح خطوات الاستخدام سواء كان ورقي أو إلكتروني بالتفصيل كبديل مناسب للزيارة العائلية المتعددة. وكمان هسيب لك في التليجرام نموذج نص خطاب التعريف وكمان نموذج الاستخدام الورقي، وهنحدد كمان الرسوم والتكلفة وطريقة وصلاحية الكشف الطبي، وهل بيكون الكشف الطبي لكل الأفراد ولا لأفراد معينة. كل ده هنعرفه بالتفصيل، فركز معايا. ولكن في البداية ما تنساش اللايك الجميل والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. أولا في البداية طبعا بيكون التقديم على الاستخدام وانت موجود في المملكة العربية السعودية، وبتكون تكلفة الاستخدام تقريبا 2000 ريال أيا كان عدد الأفراد الموجودين في طلب الاستخدام. وفي نوعين من الاستخدام، في استخدام إلكتروني وفي استخدام ورقي. هنبدأ أول حاجة نوضح الاستخدام الورقي. احيانا بينفع معاك الورقي واحيانا بينفع معاك الالكتروني، وهنعرف ده بالتفصيل فركز معايا. اول حاجه بالنسبه للاستخدام الورقي، المطلوب منك انك انت بتقدم الورق اللي انا هقوله لك ده وانت موجود في المملكه العربيه السعوديه. اول حاجه هتقدم صوره شهاده الميلاد للاولاد وقسيمه الزواج، وبتكون موثقه من الخارجيه المصريه. بعد كده هتقدم شهادة التخرج، وهتكون الشهادة الأصلية وبتكون موثقة من الخارجية المصرية والقنصلية السعودية. طبعا شهادة التخرج بتكون للزوجة والأولاد، أما المؤهل الدراسي بعد كده بيكون للزوج موثق خارجية مصرية والقنصلية السعودية والملحق الثقافي. بعد كده بتجيب خطاب تعريف من الشركة واستمارة الاستخدام، وبيكونوا مصدقين من الغرفة التجارية. طبعا بص كده على الشاشة، ده نص خطاب التعريف هتستوفيه وتبدأ تعبي كافة البيانات المطلوبة فيه هو وطلب الاستخدام. وزي ما انا قلت لك هسيب لك اللي هو النص الخطاب ده ونموذج الاستخدام الورقي في قناة التليجرام، وهسيب لك الرابط بتاعها في الوصف اسفل الفيديو. بعد كده طبعا بتجهز معاك صورة إقامة وصورة جواز مقدم الاستخدام. بعد كده شهادة مدد وأجور من موقع التأمينات الاجتماعية بالمملكة العربية السعودية. طبعا بالنسبة لنموذج الاستخدام الورقي زي ما انت شايفه كده قدامك، طبعا النموذج ده بيكون عبارة عن صفحتين. الصفحة الأولى فيها بيانات عن مقدم الطلب ورقم الجواز والتأشيرة والإقامة والحاجات دي كلها والعنوان والكفيل، وكمان فيها كافة الأفراد اللي انت هتستخدمهم وانت موجود في المملكة العربية السعودية. طبعا دي كلها انت بيانات بتبدأ تستوفيها. انا يهمني قوي في بس بعض الارشادات الموجودة في الورقة رقم 2، لازما الارشادات دي تعرفها كويس علشان طلبك تقدر تستوفيه بكل سهولة ويسر. اول حاجة طبعا انت بترفق صورة بطاقة رقم الملف. الحاجة التانية وانت بتعبي البيانات تأكد من دقة وصحة البيانات من واقع الحالة الموجودة ليك وانت في الشركة اللي انت شغال فيها في المملكة العربية السعودية. الحاجة التانية طبعا بتوضح كافة المؤهلات من المرحلة الثانوية بالتخصص بمدة الدراسة باسم المدرسة او المؤسسة التعليمية اللي انت اتخرجت منها. الحاجة التانية طبعا بتوضح كافة الأسماء الأشخاص المطلوب استخدامهم من واقع وثائق السفر وجوازات السفر. وطبعا الكلام ده بيكون بالنسبة لصلة القرابة اللي هي الزوجة والأبناء والبنات، مش هينفع تستخدم أي حد تاني غير الزوجة والأبناء والبنات. الحاجة اللي بعد كده، لو الزوجة والأبناء بيحملوا جنسية أخرى غير الجنسية الموجودة معاهم في جوازات السفر، لازم توضح الكلام ده في الجزء المخصص ليه في الطلب. بالنسبة لرقم 6 بعد كده، ان كل المؤهلات الدراسية لازم تكون باللغة الأصلية، ولو كانوا بلغة غير اللغة العربية بتبدأ تترجمهم للغة العربية من مكتب ترجمة، والمكتب ده بيكون معتمد أو مكتب ترجمة رسمي معتمد. الحاجة اللي بعد كده ان تكون جميع الوثائق اللي انت هتقدمها للإدارة بتكون مصدقة من الجهة اللي أصدرتها. يعني على سبيل المثال انت جبت شهادة ميلاد لأحد الأبناء أو للزوجة، بتوثقها من اللي هو السجل المدني اللي انت طلعتها منه، وبعد كده بتصدقها
من الخارجية والسفارة السعودية. دي كده التعليمات اللي انت بتعملها علشان تجهز ورقك يكون سليم. نرجع بعد كده نستكمل باقي الخطوات. طبعا بعد ما انت عملت الحاجات دي كلها واستوفيت النموذج، بتبدأ تحجز موعد في مكتب الاستقدام، وبيكون معاك كافة الأصول اللي احنا قلنا عليها فوق وصور جوازات الأفراد اللي انت هتعمل ليهم استقدام. ده كده بالنسبة للاستقدام الورقي. طب الاستقدام الإلكتروني، طبعا انت بتعمل الاستقدام الإلكتروني من خلال منصة أبشر. الزوج بيدخل على حسابه في منصة أبشر ويبدأ يستوفي الطلب الموجود على منصة أبشر، وبعد ما بيستوفي الطلب يبدأ يصدق الطلب ده من الغرفة التجارية. تمام كده؟ طيب هنا بقى ركز في حاجة. لو انت كنت قبل كده عملت استخدام إلكتروني وما كملتش، مش هينفع تعمل استخدام إلكتروني مرة تانية، وفي الحالة دي هتبدأ تعمل استخدام ورقي. تمام؟ طب في بعض التعليمات لازم تاخد بالك منها، ان صلاحية تأشيرة الاستخدام قبل ما تحجز تسهيل مدتها عام. يعني بعد ما حضرتك تاخد الورقة الصفراء او التأشيرة دي بتكون صالحة معاك لمدة عام. بعد عام كده لازم ان هي تعمل واحدة جديدة. ده كده بالنسبة للجزئية دي عشان مهمة جدا. بعد ما احنا قلنا خلاص انت خدت الورقة الصفراء او تأشيرة الاستقدام للأسرة، محتاج انك انت تعمل طلب انجاز لكل فرد موجود معاك في طلب الاستقدام، وبتدفع 21 دولار للفرد. تمام كده؟ الخطوة اللي بعد كده انت بتعمل تحويل للمستشفى على موقع وافد اللي هي جامكا سابقا، وبيتم التحويل من خلاله لعمل الكشف الطبي. طبعا وانت عشان تعرف تكشف طبي ده بيكون للافراد اللي انت هتستخدمهم من 18 عام فاكثر. خلاص، دي حاجة. الحاجة التانية صلاحية التحويل. لما انت بتعمل تحويل للمستشفى، التحويل ده بيكون ليه مدة صلاحية 28 يوم. بمجرد ما انت عملت التحويل من التاريخ التحويل ده ليك 28 يوم عشان تبدأ تروح تجري الكشف الطبي. ويفضل انك انت تروح للمستشفى بعد حجز الموعد مباشرة لعمل الكشف الطبي خلال فترة عمل المستشفى في الفترة الموضحة معاك في ايصال الحجز. وبيكون معاك مبلغ تقريبا 4000 جنيه، ده حسب اخر حالة عملت الكشف الطبي. تمام كده؟ وطبعا بتاخد معاك اصل جواز السفر وصورة منه وايصال التحويل للمستشفى، وبتاخد معاك طبعا طلب انجاز وصورة شخصية والرقم القومي بتاعك. تمام كده؟ بعد ما بتظهر نتيجة الكشف الطبي خلاص كده ب60 يوم، يعني الكشف الطبي بتاعك ده بيكون صالح لمدة 60 يوم من ظهور النتيجة. وفي بعض التجارب بتقولك لا، ده هو بيكون صالح لمدة شهر من صدور النتيجة. كده انت عملت الكشف الطبي خلاص. الخطوة اللي بعد كده انت محتاج تعمل تحاليل في المعامل المركزية. طيب التحاليل دي بتكون للأفراد اللي هم من 18 عام فأكثر. خلاص، وعلشان تروح تعمل التحاليل في المعامل المركزية انت لازما تروح بناء على حجز. خلاص كده، والحجز ده بيكون حجز مؤكد وبتروح في الميعاد، وبيكون معاك تقريبا رسوم حوالي 805 أو 10 جنيه، وبيكون معاك أصل جواز السفر وصورة منه وطلب إنجاز وصورة شخصية والرقم القومي بتاعك. طبعا صلاحية التحليل بعد ما بتظهر النتيجة بتكون 55 يوم، وبعض التجارب بتأكد ان هي صلاحيتها بتكون لمدة شهر. تمام كده؟ يبقى ده كده بالنسبة للخطوة دي. بعد ما عملت الحاجات دي كلها، تالت حاجة بعد ظهور النتائج والتأكد منها بتبدأ تحجز موعد تسهيل. يعني انت اول حاجة عملت الطلب الاستخدام سواء كان ورقي او الكتروني، بعد كده عملت انجاز، بعد كده عملت اللي هو التحويل للمستشفى وكشفت طبي، بعد كده عملت التحاليل في المعامل المركزية والنتيجة طلعت. بعد كده الخطوة اللي بعد كده انت محتاج تعمل ايه؟ محتاج انك انت تحجز موعد في تسهيل. وطبعا عشان تحجز موعد في تسهيل يجب ان يكون بعد مرور 14 يوم من صدور الورقة الصفراء او مستند التأشيرة للاستخدام. خلاص كده، يعني لازم يعدي 14 يوم على صدور الورقة الصفراء او تأشيرة الاستخدام تبدأ تحجز موعد في تسهيل. طيب يا ترى ايه الاوراق المطلوبة منك بالنسبة للاستخدام في مكتب تأشير او تسهيل بالنسبة للزوجة والابناء؟
اول حاجة مطلوب منك صورة من حجز موعد تسهيل، خلاص. الحاجة التانية صورة طلب انجاز لكل فرد اللي انت عملته قبل كده. بعد كده صورة مستند التأشيرة او اللي هي الورقة الصفراء اللي احنا بنقول عليها الورقة الصفراء. بعد كده اصل جوازات السفر للافراد وصورة من كل جواز. بعد كده صورة اقامة الزوج اللي هو عامل الاستخدام في المملكة العربية السعودية. بعد كده اصل قسيمة الزواج وبتكون الكترونية وحديثة ومصدقة من الخارجية المصرية زائد صورة منها بعد التوثيق. بعد كده اصل شهادات الميلاد للابناء الكترونية اصدار حديث وبتكون برضو مصدقة من الخارجية المصرية وصورة من الشهادات بعد ما تكون اتوثقت. الحاجة التانية بناخد 2 صورة شخصية نفس الصورة اللي انت عملت بيها انجاز وبتكون طبعا بخلفية بيضة، ربما بتكون معاك احتياطي ربما يحتاجوها. بعد كده بيكون معاك برنت الخروج النهائي لمن كان لديه استخدام من قبل. يعني لو انت كنت بتعمل استخدام واحد الافراد كان عامل استخدام قبل كده لازم يكون معاه برنت الخروج النهائي لمن كان له استخدام من قبل. ده كده بالنسبة للخطوات لحد ما تحصل على التأشيرة وتبدأ تسافر المملكة العربية السعودية. في بعض الحاجات كده بنقول عليها زي دي ملاحظات او تجارب بالفعل حصلت والناس هي بتعمل طلبات الاستخدام. ان ايصال دفع انجاز لازم يكون معاك صورة منه ونتيجة للكشف الطبي، ده عن تجربة بايه في فرع تسهيل. بالنسبة لاستخدام جهة القدوم السويس قال لك ان الاطفال اقل من سنة 3 شهور يجب انك انت تكتب او تدرج التطعيمات اللي حصل عليها الطفل وبتكون موثقة من الخارجية المصرية. حاجة انك انت بمجرد ما خلاص خدت التأشيرة بتاعتك لازم تسافر خلال 3 شهور فقط من صدور التأشيرة على جواز السفر للاستخدام. لو انت اتأخرت بعد ال3 شهور كده اصبحت التأشيرة غير صالحة انك انت تسافر بيها. بمجرد بعد كده ما انت سافرت المملكة العربية السعودية تبدأ تعمل تأمين طبي من شركة او المؤسسة اللي انت شغال فيها، وبتدفع رسوم المرافقين تقريبا 400 ريال شهريا لكل فرد، خلاص، لكل المدة المتبقية حتى تاريخ نهاية اللي هي إقامة الزوج. وتاخد بالك انك انت اول 3 شهور من تاريخ الوصول ما فيهمش رسوم استخدام لانك انت كده دافع الرسوم دي وانت بتعمل الطلب. طبعا برضو هنا في جزئية مهمة جدا، ممكن وانت لما تيجي تعمل الاستخدام الالكتروني ما يقبلش معاك، بقى في اللحظة دي انت تبدأ تعمل استخدام ورقي زي ما انا وضحت في البداية. بس كده نبقى خلصنا فيديو النهاردة. لو عجبك ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.